السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير والدنيا معاكم في التمام. الموضوع النهارده هو إن ازاي قدرت اعمل شيفت كارير من علوم جيوفيزياء او علوم بترول لجرافيك ديزاين، ومنها حاليا شغال يو اي يو اكس ديزاينر. وفي نفس الوقت هنتكلم ان ازاي قدرت اقبض بالدولار من شغل فريلانس من وانا في تانية جامعة. معاكم محمد خالد والشوفتية، ويلا بينا. معاكم محمد خالد، خريج دفعة 2021 علوم جيوفيزياء، كلية علوم جامعة عين شمس. متخرج بتقدير عام جيد جدا، مشروع تخرج امتياز، مقال بحثي امتياز مرتفع، جايب 100%. أنا مش عارف بقى المجال هو اللي خسرني ولا أنا اللي خسرته، بس أكيد في حد فينا خسر التاني، بس أنا بالنسبة لي لا، هما اللي خسروني الحقيقة يا جماعة. الموضوع بتاعنا النهارده هنبدأ إن إحنا نقسمه على مجموعة من المواقف. المجموعة من المواقف دي هي مواقف بدأت معايا من قبل ما أدخل الكلية، أو من قبل ما أقدم الورق بتاعي في قسم الجيوفيزياء، ومواقف فضلت معايا لغاية ما اتخرجت. أول موقف وهو إن أنا وأنا رايح أقدم في الكلية ورق الجيوفيزياء، وإن أنا أقول بقى خلاص أنا داخل قسم الجيوفيزياء، قسم البترول. أول ما رحت عشان أقدم الورق بتاعي في قسم الجيوفيزياء، قابلت ويعتبر كان محمد، بس انا الحقيقه مش فاكر اسمه محمد ايه بالظبط. محمد ده كان اخر سنه ليه في الكليه في قسم الجيوفيزياء، كان برضه يعتبر نفس القسم. يمكن انا من ساعه ما من اليوم ده انا ما شفتوش تاني، وبجد انا لو شفته فانا بالنسبه لي الحوار يعني حابب اشكره جدا، لان ده يعتبر كان اول نقله بالنسبه لي او اول موقف بالنسبه لي يحصل. بدات ان انا اتكلم معاه، قلت له هو بالنسبه للقسم ده هل فعلا ليه شغل في البترول؟ هل لما هتخرج هلاقي شركات البترول بيجروا ورايا وانا عمال بجري منهم وعمال اختار مين فيهم كويس ومين لا؟ فقال لي بص، هو في الواقع انا الحقيقه مش هكدب عليك، بس انا جاي امتحن سمر كورس. الموقف وقتها هو انه قال لي انك لو انت هتخش المجال ده وحابب انك تخش المجال، فانا مش هقول لك ان الشغل بتاعه مش موجود او الشغل بتاعه واقف، بس الافضل ليك انك من قبل ما تدخل وانك من اول سنه ليك في الكليه انك تبدا تفكر في حاجه بجانب الدراسه بتاعتك. قلت له يعني ايه؟ قال لي يعني انت حاول انك في خلال الاربع سنين بتوعك بتوع الكليه تحاول تدرس حاجه تكون بتحبها. الحاجه دي بقى ايا يكن بقى، كانت ديجيتال ماركتنج، كانت ديزاين، كانت بروجرامنج، اي موهبه او اي حاجه انت حابب انك تتعلمها حاول تتعلمها في خلال الاربع سنين دي، بحيث انك لو لا قدر الله بعد الاربع سنين لقيت ان المجال بقى شغله مش موجود او ما لقيتش شغل ليك، يبقى انت وقتها معاك حاجه تانية انت بتحبها وبقالك فتره بتدرس فيها وبقيت كويس فيها، تقدر تشتغل في المجال بتاعها. كان بالنسبه لي كان الكلام ده كان كلام كبير كبير شويه، انا لسه واحد مخلص امتحانات ثانويه عامه وداخل كليه، فبالنسبه لي كان الحوار كبير شويه. بس ده يعتبر كان اول موقف كان لفت انتباهي، وبدا ان هو يخليني افكر بان انا مش افكر بس في سنه اولى، لا، انت من اول يوم ليك في الكليه ابدا افكر انك لما هتتخرج هتعمل ايه. ده كان اول موقف ليا. تاني موقف ليا هو ان انا جيت في الاجازه كانت ما بين الترمين، الترم الاول والترم التاني، مع طبعا ملاحظه ان انا الترم الاول انا جبت جيد جدا جيد جدا، كنت مرتب على الدفعه. يا جماعه مشروع مهندس بترول، بس هما اللي خسروني الحمد لله. تمام، نرجع لموضوعنا دلوقتي. كانت النقطة التانية هو إن أنا جيت في الأجازة ما بين الترمين كورس جرافيك ديزاين. الكورس ده كان موجود في وسط البلد. كان الكورس كان كل محتواه هو بس جاست إنه بيعلمك الأساسيات، بيعرفك بس ايه البرامج بتاعة الجرافيك، وبيعرفك الاساسيات بتاع كل برنامج، ازاي تفتح البرنامج، ازاي تبدا شغل بسيط عليه، وهكذا. الكورس ده كان مدته تقريبا حوالي شهر، كان واخد الفترة بتاعت أسبوعين الأجازة وخدت أول أسبوعين في الدراسة. الكورس ده بقى كان ليه مزايا وكان ليه عيوب. يمكن المزايا بتاعته ان هو بدأ يحطني على الطريق، بس كان بيعلمك الاساسيات. يعني بيعرفك، بيقولك ايه هي اشهر برامج الجرافيك، يقولك مثلا كل برنامج ممكن تستفاد بيه في ايه، وممكن مثلا بيعرفك الاساسيات بتاعته، ازاي تفتح البرنامج، ازاي تشتغل عليه شغل بسيط. وبعد ما خلصنا الكورس قالك انك كل واحد اللي حابب يكمل بيكمل مع نفسه، او يحاول ان هو يسرش سواء على اليوتيوب او على اي منصة عموما. ده كان تاني موقف ليا. ثلاثة. الموقف رقم ثلاثة وخاص بالستودنت اكتيفيتي. يعني ايه ستودنت اكتيفيتي بقى؟ فدي موضوع كبير ومحتاج طبعا فيديوهات هنبقى نتكلم فيها على الستودنت اكتيفيتي، اهميتها
ولو انت ما دخلتش ستودنت اكتيفيتي فاحب اقول لك ان انت فايتك كتير جدا. ولو انت اتخرجت من غير ما تدخل ستودنت اكتيفيتي فده حوار كبير كبير يعني. بص لغايه اخر الفيديو، تمام؟ هنبقى نعمل فيديوهات نتكلم فيها على ستودنت اكتيفيتي وايه اهميتها وهتفرق معاك في ايه لما تتخرج. نرجع لموقف رقم 3 وهو الخاص بالستودنت اكتيفيتي. انا دلوقتي مع اول موقفين، الموقف بتاع محمد ان انا قال لي انك حاول تشتغل في حاجه او تلاقي حاجه ممكن تشتغل فيها بعد ما تتخرج بجانب المجال بتاعنا، والموقف الثاني ان انا بقى معايا اساسيات جرافيك ديزاين، حتى لو هي كان بالنسبه لي حاجه ما تساعدنيش ان انا حتى ابدا شغل فريلانس، بس على الاقل كان معايا اساسيات اقدر اوظفها بعد كده. طب كان الموقف بتاعي رقم 3 هو اني الاقي طريقه معينه اقدر ان انا اطبق بيها اكتر على الاساسيات اللي معايا بجانب الدراسه، لان انا بالنسبه لي كنت انا لسه في بدايتي اول سنه او تاني سنه ليا في الكليه، فكنت محتاج ان انا خلاص بقى كواحد جديد محتاج اركز في دراستي عشان انجز الاربع سنين بتوعي واتخرج. فوقتها سمعت ان في حاجه اسمها ستودنت اكتيفيتي موجوده في الكليه عندنا، وان في اكتر من ستودنت اكتيفيتي ممكن يساعدوني ان انا اطبق اكتر في المجال اللي انا متعلمه وهو الجرافيك ديزاين. واللي ما يعرفش الستودنت اكتيفيتي، فالستودنت اكتيفيتي هي تعتبر محاكاه لسوق العمل، او بالاصح هي تعتبر محاكاه لشركه. معلومه بس ان انا بالنسبه لي في الاول كنت متخوف جدا من حوار الستودنت اكتيفيتي، وكنت حاسس ان هي هتضيع وقتي ومش هتساعدني في حاجه. بس انا عشان زي ما قلت لكم كان معايا مشكله ان انا معايا اساسيات في جرافيك ديزاين في مجال معين، وكنت محتاج ان انا اخد الاساسيات دي وابدا اطبق عليها اكتر. وبالفعل رحت قدمت في ستودنت اكتيفيتي واتقبلت فعلا فيها، ووقتها اتقبلت عن طريق انترفيو. وبالنسبه لي هذا لو تعلمون الحوار ده كان كبير بالنسبه لي، يعني متخيلين انا متخرج من ثانويه عامه او مخلص ثانويه عامه ودخلت الجامعه واروح اعمل انترفيو ستودنت اكتيفيتي، بالنسبه لي الحوار كان كبير. بس الحمد لله اتقبلت وقتها ودخلت كوميتي الديزاين او كانت كوميتي الميديا وقتها، وفعلا اشتغلت معاهم في الكوميتي وتعلمت منهم كتير جدا كورسات، سواء كورسات كانت خاصة بالستودنت اكتيفيتي كلها وكل كوميتي، او كورسات اكتر خاصة بمجال الجرافيك ديزاين. اشتغلت معاهم، كان الشغل بتاعي كان بينزل على السوشيال ميديا، كان في شغل كان بيطبع، فبدات ان انا اقابل حاجات انا بالنسبه لي ما كنتش اعرفها قبل كده. فكره بالنسبه لي كانت وقتها ان انا اشوف ديزاين ليا انا عامله موجود على السوشيال ميديا، كان بالنسبه لي دي حاجه كبيره جدا ان الناس تشوف ديزاين ليا ويتفاعلوا عليه، وسواء بقى بيعملوا كومنت لايك شير، كان بالنسبه لي الحوار كبير جدا. فده يعتبر كان بالنسبه لي الموقف رقم 3 واللي قدرت منه ان انا اقدر استخدم الاساسيات اللي معايا، ابدا اطبق عليها اكتر وابدا اطور من نفسي اكتر. ودلوقتي نبقى جينا للموقف رقم 4 وهو اني ازاي قدرت ان انا استخدم الشغل او ابدا احول نفسي من ان انا ستودنت اكتيفيتي ابدا بعد كده ان انا اطلع شغل فريلانس بفلوس دولارات. طبعا انتوا فاكرين بقى ان الدولارات كانت كتير بقى وكنت متغرق دولارات بقى وعلى الله، بس هي كانت على الله فعلا. لا بالنسبه لي الحوار وقتها كانت بدايه بسيطه، بس كان يعتبر كان المبلغ فعلا كان بسيط، بس كان بالنسبه لي ده كان دفعه كبيره جدا ان انا فعلا قبل ما اتخرج وان اقبض بالدولار وانا لسه في تانية جامعه وانا لسه في سنه تانية. البدايه بتاعتي بدات من ان انا بدات اعرف من الستودنت اكتيفيتي ازاي اقدر ان انا اطور الاساسيات اللي عندي، بدات ان انا كمان اطور نفسي مع نفسي اكتر، بدات ان انا اتفرج على فيديوهات مثلا على اليوتيوب، بدات ان انا اشوف جروبات خاصه بالمصممين زي مصممين على الناصيه، وفي حاجات كتيره جدا بدات ان انا اعملها ويعتبر هتكلم فيها في فيديوهات خاصه في محتوى الفريلانس اللي هتلاقوه تحت ده، فريلانسويه هتلاقوه تحت. هتكلم فيه عن خطوات كتير قدرت ان انا اعملها وفعلا فرقت معايا ان انا الاقي اول بروجكت ليا فريلانس. المهم ان انا جالي شغل فريلانس فعلا عن طريق كان وقتها بوست على السوشيال ميديا، كنت وقتها بعت له البورتفوليو بتاعي، كان هو كل اللي هو محتاجه كان سوري عايش في تركيا، كان شغال على ابلكيشن كان يعتبر كده حاجه عامله زي اوبر او سويفل بس خاص بالمدارس، بيوصل الطلبه من بيوتهم للمدارس بتاعتهم. كان الابلكيشن ده كان لسه بيبدا في تركيا، بس هو كان بيتارجت العرب والاجانب، يعني كان هو بلغتين العربي والانجليزي. فكانوا محتاجين حد معاهم يكون سوشيال ميديا ديزاين، يبدا ان هو يعمل لهم ديزاينات ويبدا ان هو يبدا لهم السوشيال ميديا بتاعتهم. دي يعتبر كانت البدايه بتاعتي. كان وقتها كنت باخد على الديزاين، نقول الرقم ولا بلاش؟ هو كان رقم كان بسيط في العموم، كان $4 على التصميم الواحد،
وقتها انا عملت معاهم عدد مش بطال، كان عدد كويس يعني، ودي يعتبر نماذج من الشغل اللي انا عملته لهم. يمكن بالنسبه لي كان يعتبر الشغل كان بسيط، ما كانش شغل صعب مثلا بالنسبه لي، لا كانت بدايه يعتبر بدايه كويسه. الحمد لله قدرت منها ان انا اطلع بمبلغ كويس جدا. انا ما كنتش متخيل ان انا ممكن اطلع بمبلغ زي كده من شغل فريلانس. يمكن بالنسبه لي برضو كان فكره ان انا بقبض بالدولار وبحدد معاهم المبلغ اللي انا عايزه بالدولار، حتى لو كان مبلغ بسيط زي ما قلت لكم كنت باخد على التصميم الواحد 4 دولار، بس كان بالنسبه لي دي حاجه كبيره جدا يا جماعه. يعني لسه زي ما قلت لكم لسه ببدا في تانية جامعه وبقبض بالدولار وفلوس بتدخل لي ومن عن طريق حاجه بالنسبه لي انا كنت بحبها. بالنسبه لي كان وقتها قدرت اوصل ان جرافيك ديزاين ده بقى بالنسبه لي حاجه شغف بالنسبه لي، اللي هو وقت ما ببقى قاعد متضايق او مثلا قاعد مخنوق مش لاقي حاجه اعملها، بفتح مثلا فوتوشوب او بفتح مثلا اللاب بتاعي واقعد كده اقعد العب على الجرافيك، اقعد اعمل اي حاجه. فده كان بالنسبه لي يعتبر وقتها كان ده الشغف بتاعي. فان انا اقدر احول شغف انا عندي اقدر بعد كده احاول انا اجيب منه فلوس، دي كان بالنسبه لي كانت حاجه كبيره جدا يا جماعه، كبيره جدا. واللي حصل لي بعد كده ان انا فضلت مستمر في بنفس الطريقه، كنت ستودنت اكتيفيتي في نفس الوقت بحاول ان انا اهتم بالدراسه بتاعتي، وفي الوقت الفاضي بحاول اقدم على شغل فريلانس. وكان الحمد لله بعدها ربنا رزقني بكذا شغل فريلانس لغايه ما اتخرجت. يمكن الفترة اللي أنا يعني بدأت في سنة تانية أو ما اتخرجت من سنة رابعة كان بقى الحمد لله معايا مبلغ، مش هقول مبلغ كبير بس أنا قدرت وقتها قبل ما أتخرج وأنا كان يبقى معايا فلوس من شغل فريلانس. الموقف الخامس هو يعتبر كان موقف كده ما بعد التخرج. يعني الموقف بالنسبة لي اللي هو ما بعد التخرج إيه اللي حصل معايا. يمكن طبعا انتوا دلوقتي شايفين ان انا اول ما اتخرجت كانت الدنيا بقى معايا قبه بقى ويلا جرافيك ديزاين بقى والدنيا معاك حلوه، بس في حاجه بس مشكله هي اللي كانت بالنسبه لي قابلتني وقتها. هو اني اول ما اتخرجت زي ما قلت لكم في اول الفيديو ان انا كنت متخرج بتقدير عام جيد جدا، مشروع تخرج امتياز، مقال بحثي كنت جايب فيه الفول مارك 100% امتياز مرتفع. فكانت وقتها بالنسبه لي او بالنسبه لاهلي وبالنسبه للمجتمع اللي حواليا كانت فكره ان انا اعمل شيفت كارير كانت حاجه كبيره. فكانوا بالنسبه لهم الحوار صعب، اللي هو انت بعد كل ده وبعد الاربع سنين جامعه والدراسه دي كلها هتعمل شيفت كارير. وهم كانوا شايفين وعارفين ان انا كده كده اصلا كنت بشتغل فريلانس وكنت بجيب فلوس، فهم عارفين ده. بس في نفس الوقت هم كانوا شايفين ان انا لا، يعني ممكن لو دورت ممكن ربنا يكرمني بحاجه كويسه في مجال البترول. فانا الحقيقه برضو وقتها بدات فعلا ان انا اسعى، بدات ان انا ادور، وفعلا مش هكدب عليكم جهزت السي في بتاعي في مجال البترول وبدات ان انا اقدم في شركات. بس بعد فتره الحقيقه ما لقيتش فيه اي ردود، وده ما كانش معايا بس، يمكن كان مع ناس كمان كان تقديراتهم كان اعلى مني وبرضه ما كانش فيه اي ريسبونس من اي حاجه. في نفس الوقت انا وقتها قلت لا خلاص انا مش هفضل قاعد كده مستني مجال البترول. وحتى كانت الفرص اللي بتتعرض عليا يمكن جات لي فرصه او فرصتين، بس كان السالري بتاعهم كان مش احسن حاجه وما ينفعش ان حد ياخده اصلا يا جماعه يعني. خلينا صراحه يعني مش هينفع، كان سالري وقتها مش هينفع اقوله. فوقتها طبعا لا انا رفضت وبدات ان انا افكر ان انا انزل في مجال الجرافيك ديزاين، وكلمت اهلي في ده وقلت لهم ان انا هبدا في مجال الجرافيك ديزاين، ولو ربنا رزقني بحاجه كويسه في البترول فانا مش هقول لا وهنشوف وقتها ايه اللي هيحصل. وبالفعل وقتها بدات اجهز السي في بتاعي في مجال الجرافيك ديزاين. وطبعا بالنسبه لي يا جماعه كنت مروق عليه بقى، يعني جرافيك ديزاين وبتاع وده اصلا الشغف بتاعي. فما كنتش وقتها متوقع ان انا فعلا هنزل شغل في شركه واشتغل في المجال اللي انا حابب اشتغل فيه. ده غير كمان ان انا وقتها كنت عارف ان المجال ده الفلوس بتاعته لذيذه يعني. وبالفعل يا جماعه يعتبر ما عدش عليا كام يوم وفعلا جالي انترفيو في شركه، بس كان الشغل بتاعها عباره عن ريموتلي. كانت الشركه دي شركه دعايه واعلان، كانت في مكرم، وكان الشغل بتاعهم ان هم محتاجين جرافيك ديزاين يشتغل معاهم ريموتلي. كان معظم الشغل عباره عن سوشيال ميديا ديزاين. وفعلا اشتغلت معاهم، كان الشغل زي ما قلت لكم كان ريموتلي من وانا قاعد في البيت. هو مش هقول المبلغ كنت باخد مبلغ كام، بس كان مبلغ كويس جدا كبدايه. يعني ان حد فريش جراتويت ويشتغل ريموتلي وياخد المبلغ ده الحقيقه مش هكدب عليكم ما كنتش متوقع ان انا ممكن اخد مبلغ زي ده. الموقف اللي حصل بعد كده هو اني بعد ما كنت شغال شغل ريموتلي قدرت بعد كده ان انا الاقي شغل يكون من الاوفيس يكون الصبح، بحيث ان انا اخلي الشغل من الاوفيس ده يكون الصبح والشغل الريموتلي ده يكون بالليل. فكانت بالنسبه لي حسيت وقتها ان ربنا بيقول لي انت صح، انت ماشي صح. وانا مش بقول لكم انا وصلت للحاجه دي بمجهودي او بان انا كنت جامد جدا، لا انا تعبت وتعبت جدا عشان اوصل.
بس ده كان اول حاجه بتوفيق ربنا. يعني هو لولا توفيق ربنا ليه انا ما كنتش هوصل، لان زي ما قلت لكم انا وقتها ما بداتش جامد، ما حدش يا جماعه بيبدا جامد. يعني لما بدات كنت من بعد كورس الاساسيات اللي انا خدته، انا ما كان في برامج كنتش بعرف افتحها اصلا. فطبعا انا تعبت وسعيد، ويعني يا جماعه ايام ما يعلم بها الا ربنا، بس ماشي يعني الواحد ربنا في الاخر بيوفقه. بس هي فعلا في الاول والاخر بتبدا بتوفيق ربنا. لو ربنا ما وفقكش فانت والله لو عملت ايه مش هتوصل لاي حاجه. فهي كانت من الاول والاخر طبعا هي بتوفيق ربنا مش اكتر من كده. وطبعا بالسعي بتاعك والجهد وانك بتحاول، وفي الاخر بتسيب النتيجه ايه على ربنا. فكان وقتها بالنسبه لي الحوار كان حلو جدا. بس زي ما بيقولوا كده الحلو ما بيكملش. بعد 3 شهور سبت شركه منهم اللي هي الشركه الريموتلي، وبعد 3 شهور كمان سبت الشركه اللي كانت من الاوفيس. بس وقتها الحقيقه الحوار ما كانش وحش، لا، لاني بعد ما سبت الشركه من الاوفيس رحت اشتغلت في مجال اليو اي يو اكس. ففي محتوى الفريلانسويه هكلمك ازاي في كل مجال ايه المشاكل اللي قابلتني فيه، وازاي قدرت احول من جرافيك ديزاينر ليو اي يو اكس، وايه المشاكل اللي قابلتني وايه المشاكل اللي قابلتني في شغل الفريلانس. وهنتكلم في مواضيع كتير جدا وان شاء الله تستفادوا منها. في النهاية يا صديقي اللي أنا حابب أقوله إن أنا بالنسبة لي الرحلة أو المواقف اللي أنا قابلتها ما كانتش حاجة سهلة زي ما أنتوا فاكرين، وإن الواحد زي ما بيقولوا بيكون محظوظ أو بيقابل حاجات في حياته بتساعده وبتسهل عليه الطريق. بس لا، بالعكس، كل واحد فينا بيقع، كل واحد فينا بيقابل مشاكل كتيرة جدا. يمكن إن الواحد أو الإنسان بطبعه ما بيحبش إن هو يشارك مشاكله مع حد، بس فعلا الواحد بيتعب جدا عشان يقدر يوصل. أنا بالنسبة لي الحوار فعلا ما كانش سهل، قابلت مواقف كتيرة جدا، حطيت في مشاكل كتيرة جدا. بس الواحد طول ما هو بيحاول إن هو يوصل وعارف إن هو هيوصل، ومهما كانت المشاكل اللي هتقابله مهما كانت الظروف، وهو عنده فعلا شغف ومستمر، فهيوصل بجد. طول ما هو أول حاجة مؤمن بربنا ومؤمن بأن ربنا هيفضل معاه وهيوفقه ومش هيسيبه ومش هيضيع تعبه، وفي نفس الوقت طول ما هو بيحاول وبيسعى على قد ما يقدر بأن هو يحقق اللي هو عايز يوصل ليه. إلى هنا يكون قد انتهى الفيديو بتاعنا. أتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا منه حتى لو بجزء بسيط. وما تنساش لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير طبعا، يعني انا اتمنى. ويعني لف كده بقى في القناة، شوف كده الفيديوهات الجديدة اللي احنا بننزلها، وان شاء الله يعني يكون فيه استفادة. الى هنا يكون قد انتهى الفيديو. كان معكم محمد خالد والشغوفة ليا. الى اللقاء في فيديو قريب. باي باي.